هذيك مع هذاك العرس فتي على أنطوان ما عقلتش عليه بزاف العرس، ما عقلت غير على واحد لاكوب الشكلاط كانت جابوا لها واحد لا غوندور، وانا ماني ما نسيت ديك لا غوندور حيت داكشي كان ما كاينش على بوك. مي هذيك اللبسه خيطتها ليا ماما عند واحد واحد السيده كانت سميتها جاكلين، كتخيط لباسي هنا في كازا، وحيت بحال قلتي ملي كان العرس ماما بغات زعما تلبس وهي وتلبسني انا احسن ما كاين في السوق، دوك مشاو عند جاكلين وخيطوا لي عندها انا وهي هذيك اللبسه، وبقيت محافظه على هي بقات محافظه على اللبسه ليومنا هذا. مني جا شكوا كان العاشوره ولا كان شي حاجه، وانا مصاوبت لبنتي والو ديك الزهر مع شي بلفت مصاوبت لها والو، تنفكر شنو عندي شنو عندي اللبسه، قلت لها جيت نقيس لها ديك اللبسه راه اون افي لو ميماج فيكتيفمون، جبنا اللبسه قيستها لبنتي جات قدها، دونك درت زعما انا لابسه اللبسه وها بنتي لابسه اللبسه. تابعونا في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنساوش ديروا ابوني في لاشين يوتيوب.